ها جئت أحمل في السطور مشاعري وأكتب على كبد بريد قصائدي. إني المغامر المقامر، كيف أكابد لوعتي والشوق أضناني وبعدك صائدي. أرصيت فيك أيا ندايا مرافئي، وهجرت قومي وانتبذت معابدي، ورأيت في عينيك محرابي، فهل علي صليت وكان حجك قاصدي. فإذا أقمت أو انطلقت أمتني، وتقول في الحدين لست ببائدي، لست ببائدي. شكرا لجمعية بيت المبدع على الدعوة الكريمة، وأتمنى لها التوفيق في خطها التحرير الثقافي. لماذا تركت الحصان وحيدا؟ وإن السنابل غيم، وإن السنابل غيم الريح تعرفه، من مزق هيهات تدركه. قصيدة أشواق. نادى الشوق شوقه، نادى الشوق شوقه، فما سكت إثره، وكنت في الغيد حبه، وها قد أدرك الموت كله. حقيقة الشوق أن لا شوق في الشوق، حين يصلي قمر على شوقه ويتسندب. هل يتناهى مع دمار رؤيته ويكتحل؟ لا خير من دخول شوق في فردانيته، كي تراه يقترب حين يبتعد. من الشوق ألبست ليلي كلاما، من الحلم أسلمت شوقي كتابا. فيا لهفة في طرفي دارا، ويا هبة الوجد والشعر إلي، هذا الصب طفل غدا أم خيالا؟ يقود القوافي ويسعى سرابا. حقيقة العشق أن لا عشق في العشق، حين يصدق أحابيل استعاراته، وينسى حرارة القتال ويرتد. كيف من أسطورة الشوق أخرج، من سلطة الشعر أخرج؟ ولا ذنب لي سوى شوقي صدقي. أأخرج والغجرية صباحي؟ أأخرج ومسائي غزالة زرقاء، من رعب المسافة ترتد؟ لا عنقائي تسطيع الكلام، ولا النسر يتزهد. هل لي إلى بعديها ذاكرة الجوى، ليصير شوقي مرمدا وجديدا؟ وحق الشوق إني قلق، وإنني في البعد معتقل. طبول الشوق أشعلت الزمان، وألهبت البعد شذا فطارا. يا شوقها هو في البعد يتلبسه موجها، هو في القرب يغازل ظلها طلها، ويلوك في حلمه جرحها ماءها ومرعاها.